كنا بنتذكر في مرحلة من المراحل شفنا في الكرتون كنا نحضره احنا صغار شخصية اللي في عندها مرض اللي بيخليها تكح دم، يعني بيخليها تطلع دم من فمها. ما كناش نفهم الدم هذا اللي بخرج، ما كناش نفهم المرض ايش هو، بس احنا اللي كنا نعرفه انه الشخصية راح تموت لا محالة. تعال نعرف ايش هذا الداء اللي بيصيب المريض اللي بيؤدي لهذه الحالة. تعال نعرف اكثر عن هذا المرض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الظاهرة اللي كانت تصير في الكرتون اللي أغلبنا بتذكرها من عهد الأصدقاء اللي كنا نحضر إحنا صغار، اللي فيها القحة بتكون مصحوبة بدم، فالمريض للأسف بيطلع دم من فمه. وهذا الإشي كان غريب علينا إحنا صغار، ما كناش نفهم إيش بيصير، ولكن للأسف هذه الحالة كانت منتشرة زمان ولكن الحين خفت، فهي اسمها التوبركلوسيس أو داء السل. تيوبركلوسيس أو داء السل عبارة عن داء بيصير عن طريق بكتيريا اللي اسمها مايكو بكتيريوم تيوبركلوسيس، اللي هي البكتيريا الموجودة هان. وكمان بيسموها كوخ باسيلوس، اللي هو الاسم اللي احنا بنعرفه بيناتنا، اللي هو اسم قديم وما بيستخدموه كثير لأنه نسبة للعالم اللي اكتشفها في 1889. مشكلة البكتيريا ها إنه هي بكتيريا احنا بنقدر ناخذها من الجو، فإذا كان المريض جنبنا وعنده هذه البكتيريا احنا بنقدر نستنشق الهواء تبعه وناخذ البكتيريا وننعدى فيها. تعال نبسط الاشي اكثر. لنفترض انه في عندنا مريض عنده داء السل او التوبركلوسيس. المريض هذا بيكون عايش مع الناس، فالناس اللي حواليه اللي هم معه دائما في كونتاكت او هم دائما معه في صلة قريبة او هم قريبين عليه جدا جدا جدا، هم الناس اللي بيصابوا في هذه البكتيريا. ليش؟ لأن المريض لما يسعل فالسعال هذا بيخرج بعض من البكتيريا اللي بتنتقل للهواء، والمريض اللي جنبه بيقدر ينصاب في هذه البكتيريا. والسؤال اللي بيطرح نفسه بيقول لي دكتور، طيب إذا أنا عايش مع واحد وفتح الشباك دخل هواء من الشباك وهيك تغير الهواء، فيمكن أنا ما انصابش في البكتيريا. الجواب هو كالآتي: البكتيريا عبارة عن بكتيريا قوية جدا، فبتقدر تظلها على السطح تاع المواد. فلنفترض انه المريض كان بيشرب مية او بياكل معنا واكل معنا على طاولة وما نظفناش الطاولة او ما نظفناش الطاولة زي اللازم، فلما المريض يتكلم ويخرج هواء البكتيريا بتخرج وبتظلها على السطح تاع الطاولة. فأي بن آدم بيصير له تلامس مع الطاولة لفترة زمنية طويلة ففي احتمال ينصاب في البكتيريا. فإذا اللي بنفهمه هان إنه لازم إحنا نظل في قرب من المريض ولفترة طويلة جدا لدرجة إنه البكتيريا تقدر تدخل وتعدينا. فإذا كيف بننعدى من هذه البكتيريا؟ عبارة عن الهواء والأسطح القريب من المريض لفترة زمنية طويلة نكون معرضين لهذه البكتيريا. إذا بنيجي جنب واحد عنده داء السل لدقيقة دقيقتين، فالاحتمال إنه نصاب في البكتيريا واطي جدا جدا جدا، لأنه البكتيريا بدها وقت عبان ما تدخل. فإذا إحنا بس مرقنا جنبه ووقفنا جنبه فصعب جدا إنه تنتقل البكتيريا، ولكن دائما نتوخى الحذر. اللي بيصير عندنا لو واحد انصاب في هذه البكتيريا بتدخل على الجسم عن طريق الجهاز التنفسي وبتدخل على الرئات. البكتيريا هي شاطرة جدا. ليش؟ لأنها بتدخل وبضلها موجودة في الرئات، ما حد بينتبه لها. ليش؟ لأنها بتدخل في حالة من السبات اللي فيها بتعيش على كميات قليلة من الأكسجين لفترات طويلة جدا جدا من الزمن، وبتبدأ شوي شوي تتطور لحديث ما يصير عندها قوة اللي تقدر تهاجم الجسم. عشان هيك أغلب الناس ينصابوا في البكتيريا ولكن ما بيعرفوش، لأنه بالأول ما بيبينش إشي، وبعد سنين من الإصابة بتلاقي المريض مرة واحدة صار عنده هذه الحالة. الحين لما المريض ينصاب في التوبركلوسيس أو البكتيريا نفسها تبدأ تنقسم بسرعة وتهاجم الجسم، اللي بيصير عندنا عبارة عن توسع في شرايين موجودة في منطقة الرئات. فهذه الشرايين لما تتوسع للأسف بتؤدي إنه بعض من الدم يخرج لأنها بتتمزق، فالدم بيصير يخرج عن طريق الفم، وهيك للأسف المريض بيصير يطلع عنا دم. مش بس الدم بيكون مخصص لهذه البكتيريا، كمان
نايت سويت، اللي هو المريض لما يكون نايم بالليل بيعرق كمية عرق مش طبيعية اللي هي مش مناسبة أصلا للمناخ الموجود، ففي احتمال يكون الدنيا برا برد شديد وبتلاقي المريض بيعرق جدا جدا. أكيد درجة الحرارة العالية بتكون مصحوبة وتعب اللي هو تعب خارق، تعب جدا جدا صعب على المريض إنه يتحمله. هذه هي العوارض اللي كنا نعرف فيها إنه في عند المريض تبركلوسيس. من أهمها زي ما ذكرت عبارة عن الدم اللي بيخرج من الفم. كانت ظاهرة خروج الدم نفسه من الفم منتشرة جدا جدا، عشان أكثر الناس كانوا يشخصوا المرض لما للأسف الدم بيخرج، فلما الدم يخرج صاروا يربطوه في التيوبركلوسيس. ولكن في كثير حالات بتأدي إنه دم يخرج من الفم، ولكن زمان كان التيوبركلوسيس أهم حالة. عشان هيك في الكرتون اللي كنا نشاهده زمان كنا نشوف الشخصية اللي عندها المرض اللي هو داء السل بتطلع دم من فمها. حين بالنسبة للعلاج، الحمد لله في علاج، ولكن العلاج يستغرق مدة زمنية طويلة جدا اللي بتزيد عن 4 أشهر، والمريض يجب أنه ياخذ الدواء بشكل منتظم مع كل التعقيدات اللي بتصير بسبب الأدوية، لأنها الأدوية فيها نوع من السم اللي بيضر الجسم. كمان مشكلة بتواجه التيوبركلوسيس اللي هي البكتيريا نفسها هو انه لما ناخذ عينة من المريض، والعينة هان اللي بناخذها هو البلغم اللي بيخرج المريض من فمه، لما نبعته للفحص صعب جدا علينا انه نفحص تيوبركلوسيس، لانه عندنا في مشكلة في انه نكبر البكتيريا في المختبر، لانه هذه البكتيريا زي ما ذكرت عبارة عن بكتيريا اللي بتنمو على القليل من الاكسجين، وكمان نتذكر انه هي بكتيريا اللي بتنمو شوي شوي، فاذا بدنا وقت كثير عشان نقدر نكبرها في المختبر ونعرف انه في العينة اللي كانت عند المريض كان في تيوبركلوسيس، واحنا لازم نعالج المريض بسرعة، لانه اذا عرفنا انه عنده تيوبركلوسيس ما نستناش عبين ما يصير عندنا حالة صعبة جدا وفيها البكتيريا قوية وصعب انه نعالجها. فعشان هيك احنا لازم نعالجها بسرعة. وكمان نتذكر المرضى لما تيجي عندنا على المستشفى بتكون في حالة اللي هي متقدمة من المرض لانه البكتيريا كبرت وادت لعوارض. فاذا اللي بدي أذكره الحين هن الأدوية. الليست المكتوب هنا عبارة عن الأدوية اللي بنستخدمها كأول خط للعلاج، وفي كمان أدوية اللي بنستخدمها كخط ثاني اللي هي سامة جدا عشان هيك بنخليها لبعدين. فإذا هذه هي التبركلوسيس، هذا هو داء السل. على القليل قدرتوا تعرفوا إشي عن داء السل اللي هو منتشر جدا جدا للأسف كمان اليوم، ولكن بشكل أقل بشكل كبير جدا جدا من الماضي. وأكيد إذا استفدتوا شاركوا الفيديو مع غيركم، ولأي شخص معني إنه يعرف ليش الشخصيات اللي في الكرتون زمان كانت تنزل دم من فمها وفي عندها حالة وراح تموت، واللي معني في داء السل أكثر يقدر يشاهد الفيديو وبيصير عنده معلومات اللي هي كبيرة جدا جدا. وإذا استفدتوا كمان تشتركوا في القناة عشان نقدر نمنع الجهل الطبي مع بعض.